البي يلي بفرق بين بناته. بنتي ضحى عم تعمل فيي هيك؟ بحب الأولي، بطلب لك دكتور يجي لهون بسرعة، وبيكره الثاني، بيكره الجميل وما بغضى. حرام عليك. أقول لك اختها محركشة بشيء أو عملت لها شيء. الشقيقتان قريبا.